بالحلقة الجاية. أنا حبيتك وضحيت بكل شيء كرمالك، بس ولا لحظة أنت حسستيني بأنك ممكن تضحي بأقل شيء كرمالي. بصراحة بطلت أعرف إذا بتحبيني مزبوط أو بتحبي وقوفي حدك. سارة من الاثنين للجمعة 7 المساء على الجليل.